ويلي قام من بين الأموات بقدرة إله قادر على كل شيء، قادر يقوم سوريا من مصابة، ويلي طرد الشيطان من نفوسنا قادر يطرد الغرباء من بلادنا. نتمنى بقيامة السيد المسيح أنه كمان سوريا تقوم وتنفض هالرماد عنا وترجع رائدة بالعالم وسيدة للعالم مثل ما كانت من 4000 سنة. بما أنه المسيح انصلب نحن عم نتحمل هذا الشيء بفرح، لأنه بعد الصلب في قيامة. بنتمنى أنه سوريا ترجع تقوم مثل قبل وترجع البسمة لأولادها وللعالم كلياتهم أجمعين.